رب الرحمة يا صمد يا فردا ليس له ثاني في الملك أجريت في عام 1973 وفي عام 1980 تحاليل كيميائية من قبل شركات عالمية عملاقة ومتخصصة، فكانت النتائج عجيبة، حيث إن مياه زمزم خالية تماما من أي نوع من أنواع الجراثيم المسببة للتلوث، وتعد المياه معدنية. طبعا هناك من يعجب بالمياه المعدنية، التعريف الدقيق للمياه المعدنية، وتعد المياه معدنية ويتهافت الناس على شرائها إذا كانت نسبة أملاح المعادن فيها من 150 إلى 350 ميلي جرام في اللتر. إذا في بكل لتر ماء 150 إلى 350، هذه مياه معدنية تباع بالقوارير. نعم. أما مياه زمزم فتبلغ نسب المعادن فيها 2000 ميلي جرام في اللتر. ومن أبرز هذه الأملاح المعدنية الكالسيوم والصوديوم والمغنيسيوم والبوتاسيوم وغيرها. دكتور، هل لهذا الماء خاصية يميزها عن غيرها أو تميزها عن غيرها؟ نعم. من حيث التعبد وخصائص الماء غير التي ذكرناها؟ حقائق كثيرة حول هذا الماء سأريدها إن شاء الله. يعد ماء زمزم من أغنى مياه العالم بعنصر الكالسيوم، إذ تبلغ نسبته فيه 200 ميلي جرام في اللتر الواحد. لقد صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما قال: إنها مباركة، إنها طعام طعم وشفاء سقم. تعلمون أن الإنسان يملك هيكل عظمي، هذا في خاصة اسمها التجدد، الهدم والإنشاء. من هذه الخاصة، لو أن الإنسان أهمل في بعض أغذيته عنصر الكالسيوم، يصاب هذا الهيكل بما يسمى بالترقق أو بلين العظام، وهو مرض خطير. لو أن عظم الحوض كسر في إنسان سنه متقدمة لكان طامة كبرى. وهذا المرض نسمع عنه نعم. كثيرا في نعم. مثل هذه الأيام. فلذلك إن هذا الماء مبارك، إنه طعام طعم. وقد دلت البحوث العلمية الحديثة الصحيحة أن أمراض شرايين القلب التاجية أقل حدوثا عند الذين يشربون مثل هذه المياه. لقد صدق النبي عليه الصلاة والسلام حينما قال: شفاء سقم. كل كلمة من أقوال النبي تعني حقيقة علمية توصل العلماء إليها في الوقت المتأخر. وتعد المياه غازية هاضمة إذا احتوت على ما يزيد على 250 ميلي جرام في اللتر الواحد من البيكربونات. هذه المياه إذا فيها 250 ميلي جرام في اللتر من البيكربونات تعد المياه غازية هاضمة. ومن أشهر المياه الغازية في العالم مياه نبع إفيان في فرنسا، إذ تبلغ نسبة البيكربونات فيه 357 ميلي جرام في اللتر. الآن دقق، أما ماء زمزم فنسبة البيكربونات فيه 366 ميلي جرام في اللتر الواحد. إذن هو أعلى نسبة بيكربونات في مياه في العالم في مياه زمزم. لقد صدق النبي عليه الصلاة والسلام حينما قال: ماء زمزم لما شرب له. نعم. فضيلة الدكتور، هل استدل العلماء وخصوصا علماء الطب أن يصفوا هذه المياه لمرضاهم؟ نعم. لسبب معين من الأسباب. نعم. أو لمرض معين؟ ذلك أن النبي عليه الصلاة والسلام حينما قال شفاء سقم، إذن لا بد من أن نبحث عن الاستطبابات الدقيقة لهذه المياه. بالمناسبة للنبي عليه الصلاة والسلام حديث شريف أنا أراه من دلائل نبوة النبي. يقول عليه الصلاة والسلام: لكل داء دواء. إذا قرأ الحديث مريض يمتلئ قلبه أملا بالله عز وجل،
وإذا قرأ هذا الحديث طبيب يشعر بالتقصير، لكل داء دواء. نعم. فالمريض يمتلئ قلبه أملا بالشفاء، والطبيب يمتلئ اندفاعا إلى البحث عن الدواء. طبعا بالمناسبة هناك مرض أنا أسميه بوابة الخروج، هذا لا دواء له، هو مرض الموت. الإنسان كيف يخرج من الدنيا؟ يخرج بمرض عضال يبدأ من جهة في جسمه ويتفاقم، وقد يكون نبيا وقد يكون عظيما وقد يكون وليا. هذا مرض الموت، بوابة الخروج، هذا المرض لا شفاء له. أما ما سوى ذلك لكل داء دواء. إجابة عن سؤالك الكريم، يذكر بعض علماء الطب في كتاب طبع عام 1995 أن المياه المعدنية تفيد في علاج كثير من أمراض الروماتيزم وزيادة حموضة المعدة والإسهال المزمن وعسر الهضم، وهي ذات تأثير مدر وملين ومرمم لنقص المعادن في الجسم. ولقد صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما قال: فإن شربته تستشفي به شفاك الله، وإن شربته لشبعك أشبعك الله، وإن شربته ليقطع ظمأك قطعه الله. لكن بالمناسبة يعني لماذا يعد شرب هذا الماء عبادة؟ إنه مالح نوعا ما، الإنسان يتوق إلى أن يشرب الماء العذب الزلال، في هذا الماء بعض الملوحة، لذلك إن ماء زمزم ليس عذبا حلوا بل يميل إلى الملوحة. وإن الإنسان لا يشرب من هذا الماء الذي يميل إلى الملوحة إلا إيمانا بما فيه من البركة، فيكون التضلع منه دليلا على الإيمان. تطبيقا لهذه التوجيهات النبوية، لقد حرص الصحابة والتابعون وكثير من العلماء والعوام على التضلع من ماء زمزم، طبعا ولا سيما في الذهاب إلى الحج وفي العمرة، أي أن تملأ الضلوع منه مع استحضار نية معينة عند الشرب منه، لأن الدعاء مستحب عند الشرب من ماء زمزم، فزمزم لما شرب له. وقد روي عن جابر أنه إذا شرب ماء زمزم دعا فقال: اللهم إني أشربه لظمأ يوم القيامة. وقد ورد عن ابن عباس رضي الله عنه أنه كان إذا شرب ماء زمزم قال: اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. رب الرحمة يا صمد يا فردا ليس له ثاني في الملك ولا